عسلامة، جيتكم اليوم بال recette متاع البسكويت التونسي البنين و en plus من غير ماكينة. هذاك علاش ال forme مش كيف كيف، اما حاجة تعمل 66 كيف. اول حاجة عظمتين، sachet سكر vanillé، 90 غرام سكر، تنجموا تزيدوا سكر كان تحبوا، mais راهو انا ظهرت لي الحلاوة معدلة. 100 مليلتر زيت نصبوهم بشوية بشويه. انا لهنا نخلط entre نشا وفارينه، حطيت 50 غرام نشا غربلتهم، ومن بعديك باش نكمل اللمد بالفارينه. donc حطيت فارينه، sachet خميره جاتو، رشه ملح، وباش نلمد. ردوا بالكم تعجنوا، راهو juste تلموها ال pâte. شفتوها لهنا juste تلمت. لهنا تحلت لي شوية خاطر ناقصه شوية فارينه، اما ما زدتهاش بالعاني على خاطرني في ال plan de travail نتاعي عندي فارينه. donc ال pâte نتاعي كي باش نحلها باش تزيد تشرب لي الفارينه اللي في ال plan ذاك، وما نحبش البسكوي يجيني يابس. انا حليته aplatيتو بالعاني، حبيته يجيني كيما شفتوه من الاول، يبدا هكاكا plat. كان تحبوه يشبه اكثر للبسكوي متاع الماكينه، تنجموا لهنا كي تعملوا rouleau ما تaplatيوهش، تحطوه هكاكا كعبر كعبر وتقصوه tout simplement. بالنسبة لل recette، انا عملت لكم ال recette basique، تنجموا تزيدوا الجلجلان، تنجموا تزيدوا الفاكهه، vraiment تعملوا اللي تحبوا. راهو بنين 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 مع كويس قهوه، ما نحكي لكمش، لازم تجربوه. وكان عجبتكم ال recette ما تنساش تعملوا abonner وصحوا بشفاء.